السلام عليكم متتبعين متتبعاتي الوفيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. نتمنى التوفيق لجميع المشاهدين ديالي. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا كما بغيتوا يا ربي. نتمنى التوفيق لكل واحد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الروتين زوين خفيف ظريف، غنديكم معايا تساراو وغادي نديكم معايا لدارنا وغادي نحوصو كاع ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله واحد الروتين شامل. نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنايا درت الغدا، داك الحوت اللي كنت وريتكم درت به الغدا، درت شوية اللوبيا ودرت تما ديك البصله مشرمله ودرت مطيشه وقليت البطيطه وصافي، الله يجعل البركة. هنايا غنشارك معكم واحد البيجامه شريتها صراحة زوينة، صدقت ليا واعرة. شريتها 5400، قال لينا 6000 ريال، بحال حيد لينا 3000 ريال. اويلي على 3000 ريال، حيدنا 300 حيد لينا 600 ريال. ناري كعرضه ما تديوش عليا، راه ما عنديش مع الحساب، هادي راه نقولها لاي واحد تيعرف. نقص ليا 600 ريال، 600 ريال اللي نقص ليا. بحال خلانينا ب5000، قلت لكم 5000 و 5400. فيها 3 pièces، فيها السروال والتريكو من الفوق، فيه صديفات بحال شكل قويميجه، فيها صديفات وفيها ال peignoir. ال peignoir راه حتى للركبه، ال peignoir راه طويل وشكل جديد وزوينه. هنايا عرفتي دايرة انا بدلت، راه جبت double X، double XL، وجاتني كبيرة وعاودت رديتها وجبت ال XL وجاتني هي هذيك. جيت فيها واحد الشريكة من جهة العنق، مشيت رديتها لي ما صدتش داكشي اللي عجبني، عاودت رديتها. ايوا صافي عقبت ديتها خيطتها ونقصت ليها السروال وهي تجيني هي هذيك. صافي هي هذيك جات زوينة وسخونه سخيخنه، عرفتي فنه تبارك الله، يعني تستاهل الثمن ديالها. واخا تصيبوا شي وحدين ناقصين في الثمن، ولكن راه ماشي نفس ال qualité. هنايا لاله راه مشيت للدار ديالنا. ايوا مشيت لاله وانا نشارك معاكم هنايا دوك القرص. نقول لكم المقادير ورجع. هنايا الزيت نص كاس، كاس ديال سنيده، قبيصه ديال الملحة، بيضة، الخميره، حبه حلاوة والنافع وجلجلان وواحد فانيا وواحد الخماره. هادو هما المقادير اللي غادي ندير معاكم. هنا ولدي راه سمعوا شي تخرشيش، راه ولدي تيلعب حدايا. ونص يطرو ديال الحليب. اللي ما عندوش الحليب يدير علمه، ماشي ضروري الحليب. هنايا غادي ندير الخميره وغادي ندير شوية الحليب وغندير شوية سنيده وغادي نخليهم حتى يتفاعلوا مع بعضياتهم، وديك الساعة غادي ندوز نخدم بهم. هنايا راه هاد الفيديو راه تنخدموا معاكم، ولدي تيغوت. ايوا صافي عقب ما نقطعو مشيت نسكتو ونرجع ندير معاكم. اختي عاقبلوا عليا وصافي. اللي وصلت معايا حتى لهنا في الفيديو وعجبها المحتوى ديال القناة ديالي، تنقول لها مرحبا بك اختي في قناتي وقناتكم زهرة البيت. مرحبا بكم والف مرحبا. اشتركي اختي معايا باش يبقى يوصلك كاع الجديد ديال القناة ديالي، وبارطاجي القناة مع الاهل والاصدقاء، وما تنسونيش من اللايكات وتعليقات زوينين بحالكم. الا عجبكم في القناة شي حاجة ولا شي حاجة ما عجبتكمش قولوا لي باش انا نبدلها. وتنقول الف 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 مرحبا بالمشتركين الجدد اللي دخلوا للقناة ديالي، تنقول لكم مرحبا بكم في قناتكم. هنايا راني درت الحليب، درت قبيصه ديال الملحة، وغادي ندير واحد الساشيه ديال الفاني، وغادي ندير هنا بيضة. هنا البيضة اختيارية، بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش بلاش، يعني كانت متوفرة ديروها، ما كانتش متوفرة بلاش. ايوا صافي تندير هنايا حبه حلاوة والنافع وجلجلان. هنا غادي نخلطهم باش يندمجوا. وغادي نزيد ديك الخميره اللي كنت درت اللي دابت هي وسنيده. هانتوما لما فهمتوا الشرح ديالي راه الفيديو باين. وغادي ندير داك نص كاس ديال الزيت وغادي نخلط. صافي ملي غنخلطو مزيان غادي ندير الدقيق. الدقيق غادي ديري داك الدقيق الرطب ديال الحلوى. بالصراحه تيجيو زوينين، عرفتي هادو راه تيجيو فني وتيجيو رطبين ومهويين. انا صراحة هي الطريقة المعتمدة ديالي وديما تنديرهم والحمد لله ما عمرهم زعما ما حشموني. هنايا راه ضفت الخماره حمراء. هنا شرا العجينة راه باقا جارية شوية. هنا ما درتش معكم صراحة القياس، كل تيدير القياس المهم على حسب الدقيق، النوعية ديال الدقيق اللي عندك. تتبقاي تخلطي حتى تتجمع شوية، ما تتكونش قاصحة وما تكونش ثاني جارية بحال الماء، يعني تتكون moyenne. هانتوما تتشوفوا القوام ديالها. زدت واحد المعيلقه ديال الخل هي اللي زدت فيها باش تتزيدها في الرطوبة وتتخليها مهويه مزيان. ها هي خمرات مزيان. ندير انا واحد شوية الزيت غادي نحطها في سطح العمل. الا ما درتش بلاش، يعني تولي تهزي تقطعي غير من البانيو وتحطي. المهم راه اي حاجة درتيها تتجي فيها مزيانه. صافي غادي نجي نقطعهم شوية بشوية. وحدي راه غادي نديرهم غير هادو درتهم عاديين، وبحدين غادي ندير فيهم الشوكولاط الوسط ولا ال confiture اللي بغيتي على حسب اللي عجبك. بحال دابا هادو ها تقدري تاكليهم هكاك ولا تفتحيهم الوسط دير فيهم الفرماج ولا دير فيهم ال confiture ولا. وهاد الاخرين راه درت فيهم الشوكولاط على حساب البنيات ديالي تيبغيو الشوكولاط. اختي واخا تمشينا عند الوالدة ديالي ودرتهم ليهم، راني درت بحساب بناتي الشوكولاط. راه فين ما مشيت ندير بحسابهم، ما يمكنش، حيت هما تيعجبوهم الشوكولاط تياكلوها بزاف. صراحة تجي زوينة مع كويس تاع اتاي ولا كويس ديال القهوة. صافي تنخلي. صافي ملي كملتهم غادي نبسطهم واحد شوية من الفوق باش ما يجيوش منفوخين بزاف ويجيو عامرين بالبابه. صافي نبسطهم كاملين وغادي ندهنهم بنيسكافي وب سميتو بنيسكافي، وغادي ندير فيهم بيضة واحد شوية ديال الخل صافي. وغادي ندهن لهم الوجه ديالهم كامل. هانتوما البيضة اللي قلت لكم ونسكافي واحد شوية ديال الخل. المهم جات معلقه صغيرة هكاك باش ما تجيش فيهم ريحه الزفوره. راه صراحة كاين اللي تيديرهم ولكن ديك ريحه الزفوره ديالتهم ما تقدريش تاكليهم. وصافي تندهنهم كاملين وتنخليهم. حكا هنا راه نسيت، راه فاش تنقطعهم تنشدهم تنغطيهم. انا تندير بلاطو فوق بلاطو بهادوك دابا الصينيات، حطوا وحده فوق وحده وعاود درت فوق منهم واحد البلاطو وغطيتهم مزيان بواحد بالمنديل بواحد المينطه حتى تخمروا. عاد عقبت جبدتهم، عاد دهنتهم بالبيض، ونسكافي. هادي راه نسيت قبيلة ما قلتهاش ليك. بعد ما دهنتهم بنسكافي والبيض، اختي سمحوا لي في هذا الفيديو عرفتي ولدي برزطني. ايوا صافي تندردر عليهم جلجلان ومسخنه هنا الفران. صافي ودخلتهم. هانتوما شفتوا راه مع درتهم شوية كبارين هما يتلاصقوا ليا، ولكن ماشي مشكل كلشي تيتكال. هانتوما عرفتي راه سخانين هنا، راه جبتهم من الفران باقيين تيشويو. شوفوا ما شاء الله كي جاو تيشهيو واعرين هكا مزيانين. هكا ديري بيهم ال goûter ولا الفطور في الصباح، ولا هكا ديريهم للوليدات يديوهم معاهم، هكا للمدرسة. واخا صراحة حنا هاد العام ما كاينه مدرسه، هاد العام ساكن وليداتنا ما قراو حتى حاجة. هنا راه بنتي اللي تتقطع فيها معاكم، تنقول لها راه نقطعني، تقول لي لا لا ماما علاش ديتي التليفون انا نقطع، ما ديتش معايا ال support. عرفتي هاد هي اللي كانت شاده ليا تتصور. كما قلت لكم هاد العام الله يستر ما كاينه لا قرايه لا والو، وليداتنا عرفتي ما قراو حتى حاجة، بالخصوص الدراري اللي عندهم السادس والتاسعه والباك. انا بنتي تتقرا في السادس راه والو القراية. شنو هي قرايه ديال ان الانسان تيمشي نهار واحد الاثنين. ولا الثلاث ولا ما يمشي حتى السبت، ما تيقراو حتى حاجه. ايوا نتمناو ربي يدير خير، ونتمناو ربي ان شاء الله يصيبوا معاهم شي حل مع الاساتذة ورجعوا ان شاء الله يقراو الوليدات. زعما هاد العام ضاعوا بزاف كاع. ايوا الله يدير لي فيها الخير. هنايا راه درنا ال goûter وصافي وخرجنا ضربنا دويره في القصبه. هذه الجرده ديال العماله، ما صراحة ما عرفتش اش تيقولوا ليها، المهم راه كاتبين لها شي حاجة ما قريتهاش. المهم هي تنقولوا حنا جرده العماله. ديتهم لعبوا شويه، نقزوا، كاينين تما واحد الالعاب زلاقات ودواحه، مشاو لعبوا واحد شوية فرغوا. ايوا هي ماما ما قارينش، ما كاينه عطله ما كاينه قرايه، المهم ما تيديروا حتى حاجه، تيضلوا جالسين غير في الدار تيتقلبوا ويتشقلبوا ويلعبوا ويتضاربوا. ايوا صافي قالت خرجينا ماما شويه. ايوا صافي مشينا لعند ماني الدار، ومن تما ديتهم خرجتهم، ديتهم داروا واحد شويه، ايوا فوجوا وحوصوا. ايوا صافي حنا نرجعوا لدارنا. المهم تنقول لكم الى اللقاء، ونتمنى ان شاء الله هاد الجولة تعجبكم. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. وتنقول لكم الى اللقاء، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. كن على درب التفاؤل، عيش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا اعلى المنازل. بالمصاعب لا تبالي اذ تحديت الليالي والى.